في البداية يرحلون بلا تردد، بلا حتى نظرة واحدة إلى الخلف، وكأنهم مطمئنون أن الطريق أمامهم ممهد، وأن من خلفهم سيظل واقفا ينتظرهم مهما طال الغياب. يمشون بثقة زائفة، وكأن الحياة لن تتغير، وكأنهم لن يحتاجوا يوما إلى ما تركوه وراءهم. يتركون قلوبا أحبتهم بصدق، قلوبا احتضنتهم في أضعاف لحظاتهم، سامحتهم في أخطائهم، ووقفت إلى جانبهم حين تخلى عنهم الجميع. كانوا الملجأ الآمن والكتف الثابت، ولكنهم لم يقدروا ذلك. ظنوا أن الحب تضحية بلا مقابل، وأن الصبر لا ينفد، وأن الأبواب ستظل مفتوحة إلى الأبد. يمر الوقت وتبدأ الحقيقة في الظهور ببطء كغيمة ثقيلة تغطي سماء حياتهم. يكتشفون أن الوجوه التي أحاطت بهم لم تكن سوى أقنعة وهمية، وأن من ظنوا أنهم سند لهم كانوا أول من تركهم حين ضاقت الحياة. يبحثون عن دفء يشبه دفء البدايات، فلا يجدون سوى برودة الوحدة، وحينئذ فقط يبدأ الندم. في البداية يكون الندم همسة خفيفة لا يعيرونها اهتماما، ثم يتحول إلى صوت داخلي لا يتوقف، يذكرهم بكل قرار خاطئ، بكل فرصة ضاعت، بكل لحظة خذلوا فيها من أحبهم بصدق. يتساءلون: لماذا رحلنا؟ لماذا تركنا من كانوا لنا كل شيء؟ لماذا لم نتمسك بهم قبل أن يصبحوا مجرد ذكرى بعيدة؟ ثم يعودون، ولكنهم لا يعودون كما كانوا، لا يعودون بقلوب واثقة أو كلمات قوية، بل يعودون مثقلين بالندم، يبحثون عن عذر، عن فرصة ثانية، عن كلمة تعيدهم إلى تلك اللحظة التي فقدوها. يأتونك بابتسامة باهتة، بعينين مثقلين بالدموع، وكأنهم يعتذرون بصمت. يقولون: لم نكن نعرف قيمتك، لم نكن نعلم أنك الملجأ الوحيد والحقيقي وسط هذا السيف. ولكن ماذا بعد؟ أحقا يعود كل شيء كما كان؟ هل القلوب التي جرحت تلتئم بسهولة؟ أم أن العودة تأتي متأخرة دائما؟ في النهاية بعض الفرص لا تتكرر، وبعض الأبواب إذا أغلقت لا تفتح مرة أخرى. ليس قسوة، بل حماية للنفس من ألم جديد. هناك أناس يرحلون مرة ويعلمون أنهم لا عودة لهم، وهناك أناس يظنون أن الباب سيظل مفتوحا لهم دائما إلى أن يجدوه موصدا في وجوههم. الندم قاس، ولكنه درس متأخر يجعلهم يقدرون ما فقدوه بعدما أصبح بعيدا، بعدما صار مجرد ذكرى لا تمس. ليس كل من يعود يجد مكانه، وليس كل نادم يستحق فرصة أخرى. وفي الحياة لا يوجد أقسى من أن ترى الباب الذي كان يحتضنك مغلقا بوجهك. تحاول الطرق ولكنه لا يستجيب. تتمنى لو تعود بضع خطوات إلى الخلف، لكن الوقت لا ينتظر أحدا. لذلك احذروا أن تكونوا ممن يدركون قيمة الأشياء في الوقت الغلط، في المكان الذي لا يسمعكم أحد ولا يعطيكم الزمن فرصة للتصحيح. أحيانا يكون الألم هو الثمن الوحيد للتعلم. أراكم في فيديو جديد، وإلى ذلك الحين دمتم في رعاية الله.